السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. يا صباح السعادة. حلقة النهاردة بإذن الله حلقة قصيرة جدا جاية لكم فيه بذكر أو تسبيح لو انتوا قلتوه بإذن الله تفتح لكم أبواب السماء، والدعاء بإذن الله بعد الذكر ده مستجاب. الكلام ده مش من عندي، الكلام ده في صحيح النسائي المصدر الألباني عن أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه. بيقول إيه؟ جاءت أم سليم رضي الله عنها وأرضاها بنت ملحان ابن خالد الأنصارية والدة أنس، جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالت له: يا رسول الله، علمني كلمات أدعو بهن في صلاتي. قال لها صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين: سبحي الله 10، واحمدي الله 10، وكبر الله 10، ثم سل الله حاجتك. يقول الله سبحانه وتعالى: نعم نعم. ثانية واحدة، متاخدش الكلام وتطلع تمشي، افهم الكلام، افهم الكلام. الفيديو صغير جدا. امتى نقول الذكر ده وندعيه؟ نفهم دلوقتي يا اسماء من الحديث ده ايه يعني نقول الدعاء ده امتى او نقول الذكر ده امتى. في قدامنا كذا رأي، يعني منهم ان الذكر ده بيتقال بعد الصلاة المكتوبة، نقول كل ذكر منهم 10 مرات، وبعدين ندعي ربنا سبحانه وتعالى بما نشاء. بإذن الله ربنا سبحانه وتعالى هيقول لك نعم نعم ونعم مرتين. هنا النبي صلى الله عليه وسلم لتأكيد المطلوب أو لتأكيد حدوث المطلوب بإذن الله سبحانه وتعالى. وقيل إن بعد التشهد بيتقال هذا الذكر وبعدين تدعي ربنا سبحانه وتعالى. يعني أنت خلصت تقول إنك حميد مجيد، تقول سبحان الله سبحان الله سبحان الله 10 مرات، الحمد لله الحمد لله الحمد لله 10 مرات، الله أكبر الله أكبر 10 مرات، وبعدين تحمد الله سبحانه وتعالى بما هو أهل الله، وبعدين تثني عليه، وبعدين تصلي على النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ودي شروط أو آداب الدعاء. وبعدين تطلب من ربنا سبحانه وتعالى اللي نفسك فيه جوه الصلاة. بإذن الله ربنا سبحانه وتعالى هيستجيب لك حاجتك. خلينا نحيي سنة نبينا صلى الله عليه وسلم ونعرف إن في حاجات كتير وأدعية كتير مأثورة وفيها الخير والنجاح والفلاح، فاحنا نطبق كلام النبي صلى الله عليه وسلم وبإذن الله هتلاقوا الإجابة. نخلينا أذكياء ونفكر شوية بره الصندوق ونفكر ونقول إيه؟ بما إن الذكر ده بيتقال عقب كل صلاة مفروضة أو أثناء الصلاة. إحنا عندنا الصلوات المفروضة 5 فروض، فتخيلوا بقى بعد كل صلاة نقول الذكر ده وبعدين ندعي ربنا سبحانه وتعالى. يعني لينا في اليوم عقب الصلوات المفروضة أو أثناء الصلوات المفروضة 5 أدعية مستجابة. ده غير بقى المواطن الكثيرة لإجابة الدعاء، ولكن 5 مواطن بإذن الله أكيدة. الصادق رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى قال: ثم سل الله حاجتك يقول لك نعم نعم. لا ينطق عن الهوى. يبقى نعمل بكلام رسولنا الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ما هو الفاطن الذكي اللي يفهم بقى الكلام وياخد باله وينفذ. قاعدين تايهين وتعبانين وعايزين إجابة الدعاء والدنيا كرب وضيق علينا، ما ناخد بالسنة وكلام حبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، هنلاقي الفرج وهنلاقي الإجابة وهنلاقي السعادة وهنلاقي تحقيق أمنيتنا. فتشوا انتوا بس عن السنة، وفتشوا عن كلام رسولنا الكريم، وفتشوا عن الأدعية المأثورة، وفتشوا بإذن الله اللي جاي حاجات كتير جدا جدا. أنا هفتش لكم بإذن الله، وانتوا بإذن الله تطبقوا اللي أنا بقول لكم عليه، وبإذن الله ربنا هيراضيكم بكل ما تتمنوا. اسمعوا كلامي بس، وأنا الحمد لله رب العالمين بفضل الله سبحانه وتعالى أنا لا أذكر إلا الأحاديث الصحيحة، إلا الأحاديث الصحيحة. عمري ما هاجيلكم بحديث ضعيف او حديث مختلق او حديث غير صحيح. اتمنى يا رب تكونوا استفدتوا من فيديو النهارده. ما تنسوش بقى وانتوا بتدعوا كده تدعوا لي معاكم. بحبكم جدا جدا في الله يا طيبين، واشوفكم على خير واسيبكم في رعايه الله ومع الف سلامه.